السلام عليكم، أهلا ومرحبا بكم في قناتي طبخ ومعجنات مع أحلى حلويات. إن أول مرة تشوفوني يسعدني جدا ويشرفني إنكم تتابعوني وتفعيل الجرس ليوصل لكم فيديوهاتي. وصفتنا قالب بطاطس بطريقة جميلة جدا، وهقول لكم ليه أكتر من اقتراح. القالب ده أنا عملته بلحمة مفرومة، وهقدم لكم في آخر الفيديو طريقته بدون لحمة مفرومة، بدون حليب، بدون كريمة، بدون جبنة، بدون أي حاجة. طعمه رائع، وصفة جميلة جدا. وكمان لو انتوا عايزين وصفة للرز اللي قدمته جنبه رز معمر مصري هيبقى حلو، هقدمه لكم. أنصحكم بالوصفة دي، طعم جميل من غير طماطم. أول حاجة معايا حوالي ربع كيلو لحمة مفرومة، ممكن يكون نص كيلو على حسب ما انتوا عايزين، وزي ما قلت لكم في آخر الفيديو هقولها لكم من غير لحمة مفرومة اقتصادية خالص، بس هنا كان ده طبق رئيسي. أول حاجة عملتها في اللحمة المفرومة، حطيت قليل من الدهن لأن اللحمة كان فيها نسبة دهن كمان، وحاولت إن أنا أصدمها. سبتها حوالي دقيقتين لغاية لما تتبلور وتتحمر زي ما احنا شايفين، علشان أحافظ على طعم اللحمة. بعد كده لما زود له بصل، زودت بصلاية كبيرة ومعاها قرن فلفل حلو حار زي ما انتوا عايزين. هنا البصل أنا مزوداه، يعني حتى تقريبا نص كمية اللحمة بصل، ورشة فلفل أسود، ورشة بهار حلو أو كبيبة صيني أو أي بهارات انتوا بتحبوها، ورشة ملح. ما حطيتش حاجة تاني، وده كافي جدا إن يديكوا طعم جميل للحمة المعصجة مع البصل والفلفل. كتر التوابل أحيانا بيضيع طعمها، وأنا مش بشجع التوابل الكتير بالذات في التعصيجات. هنا بشوحها، وعايزة البصل بس ياخد تشويحة شوية صغيرة كده ويبدأ إنه يدبل. وبعد كده هحط لها حوالي ربع كوباية مية وغطيها عشان ترتاح كده وتستوي مع نفسها، والبصل يبقى طاي، واللحمة المفرومة تكون تمام. الوصفة دي جميلة، اللي هي تعصيجة اللحمة دي تستخدموها في أي حشوات. ممكن تضيفوا ليها صلصة طماطم، بس أنا ما حبيتش أضيف صلصة طماطم، الوصفة من غير صلصة كمان. بعد كده بجيب حوالي كيلو بطاطس، أقل أكتر حسب احتياجكم، بقطعها رفيع زي ما احنا شايفين، أسمك من بطاطس الشيبس شوية وأقل من صينية البطاطس شوية. يعني البطاطس السمك بتاعها رقيق بس مش رقيق جدا. البصل بقطعه رقيق على قد ما أقدر، شرايح برضو، وبحاول الشرايح دي عن البصل بخلي كميته نص كمية البطاطس تقريبا أو ربعها. هترجع انتوا بتحبوا البصل ولا لا، بتحبوه اعملوا نص كميته، يعني حوالي نص كيلو بصل. مش بتحبوه كفاية ربع كيلو. رشة ملح تكفي لتتبيل البصل، ورشة فلفل أسود، وبدعكه بإيديا زي ما انتوا شايفين عشان يدبل ويتكرمل بسهولة مع البطاطس. بجيب القالب بتاعي بدهنه خفيف، وبحط فيه نص كمية البصل اللي أنا عملتها تقريبا أو تلتها، لأن كمية البصل دي هوزعها على القالب. وبعد كده برش رشة خفيفة جبنة موتزاريلا، دي اختياري، ممكن نعمله بدون جبنة خالص. وشرايح البطاطس اللي نقعتها حوالي نص ساعة في مية، يفضل مية باردة أو مية عادية من الحنفية مفيش مشكلة. وبعد كده رشة فلفل أسود خفيفة، رشة خفيفة برضو من أي توابل انتوا بتحبوها. أنا حطيت رشة بهار حلو، ممكن ما تحطوش، ورشة خفيفة برضو من سمنة أو زبدة أو زيت. بنحتاج الوصفة كلها على بعضها حوالي 3 معالق دهن، انتوا تختاروا سمنة زبدة زيت زي ما انتوا عايزين، رشة الجبنة الموتزاريلا. وبعد كده حطيت اللحمة المفرومة اللي احنا عصرناها، زي ما قلت لكم كميتها هتيجي حسب اختياركم، ربع كيلو، نص كيلو، اكتر اقل، بدون خالص القالب برضو هيبقى طعمه حلو. بس ده طبق رئيسي، فكان حطيت فيه لحمة مفرومة برضو، وجبة اقتصادية لما نعمل، لأن القالب ده يكفي حوالي 5 أفراد بربع كيلو لحمة مفرومة أو أكتر شوية، مش مكلف كتير، ناكله مع رز أو عيش. بعد كده بحط تاني طبقة من البطاطس. أنا قسمت البطاطس بالنظر كده إنها تكون نصين، النص الأول حطيته وده النص الأخير، رشة ملح ورشة فلفل أسود بس، ما حطيتش كمان أي توابل. وبعد كده بحط رشة زيت أو رشة زبدة زي ما انتوا عايزين. عايزين تقللوا الدهون ما تحطوش، هترجع لكم في آخر الفيديو، ما يفوتكوش أنا عاملاها بالليمون وبالبصل، طعمها جميل جدا هتعجب. وبعد كده حطيت بقية البصل ورشة فلفل أسود زي ما قلت لكم قلنا، دي معلقة من السمنة أو الزبدة مع نص كوباية حليب، ده بديل للكريمة، كريمة الطبخ، لأن ما فيش كريم، وبيبقى بديل كويس.
بحط بقية الجبنة موتزاريلا. كل الوصفة بتاخد حوالي 100 جرام جبنة أو أقل أكتر حسب الرشة اللي عملتوها. وبعد كده برش الحليب مع الزبدة، لو عندكم كريمة يكفي، وبغطيها زي ما احنا شايفين كده بس عشان تتكمل وتستوي حوالي نص ساعة. بعد كده بكشف الغطا. طريقة الرز لو انتوا حابينها رز مصري، حوالي كوباية ونص رز مصري بنقعهم نص ساعة فقط، وبحط عليهم حليب حوالي كل كوباية بتاخد لها حوالي كوباية حليب، يعني حوالي كوبايتين حليب تقريبا، لأني بنزود شوية ويكون حليب يعني سخن شوية أو أكتر من الدافي. ده بيبقى معيار، أو في معيار تاني اللي هو عقلة الصباع، وكان معاه كمان الملح معلقة صغيرة من السكر. بنظبط الحليب وبعد كده بنحطه تحت الشواية يعمل قشرة، بس بياخد حوالي 3-4 دقايق. بعد ما عمل القشرة ديت مش لازم كاملة، بنزله تحت وخليه يكمل سواه لغاية لما الرز يستوي. بياخد ممكن حوالي نص ساعة بالكتير قوي. أول ما الرز بيستوي بقوم منغرزة القالب وجايبة معلقة كبيرة سمنة أو معلقتين زبدة، وبحاول إن أنا ألفهم على الرز. الرز أنا محطتش عليه دهون قبل كده، هي دي الدهون اللي أنا بحطها. ولما بحطها متأخر بعد ما الطاجن تقريبا استوى أكتر من 3/4 تسوية، يعني أو ممكن يستوي كامل مفيش مشكلة، بحط السمنة دي. المعلقتين دول بيخلّوا الطاجن كإنكم بتاكلوا، لو هم سمنة كمان نوع كويس سمنة بلدي أو زبدة، كإنكم بتاكلوا سمنة بلدي أو زبدة والطاجن غرقان في السمنة البلدي. ولكن هي الحكاية كلّها معلقة أو معلقتين. والحيلة دي أنا اتعلمتها من فلاحة علمتها لي عشان أعمل الرز المعمّر بطريقة كويسة. صدقوني الطريقة دي جميلة، بيبقى ليه وِش وبيبقى طعمه غني وبيبقى جميل جدًا. كده أنا وزّعت السمنة، وبعد كده هاغطّيه واسيبه في صهد الفرن حوالي 5 دقايق، أو لو كان لسه فيه تسوية على حسب ما شُفت الرُزاية يكمّل سواه. وكده خلاص خلص الرز. بعد ما بيستوي بيبقى طعمه جميل جدًا. والطاجن معايا كشفت عليه عشان ياخد لون، ممكن لو ما كشفتوش هتلاقوا الجبنة بتمُط معاكم وهيبقى لونها أفتح من كده. لقيت البطاطس استوت، دي البطاطس اللي أنا عملتها نفس الطريقة. أنا كل مرّة بانوّع، عملتها بس كانت عبارة عن بطاطس وبصل والتوابل كانت ملح وفلفل أسود ورشة كمون. لو حبيتوا إن أنتوا تجربوها، وكان كمان فيها عصير ليمون، فكانت طبق جانبي جميل ومقبلات، أو طبق جانبي زي ما أنتوا تحبوا. وممكن هو ده الطبق الرئيسي، طعمها بيبقى حلو. وممكن كمان الوصفة دي تعملوها بالبشاميل، بدل الجبنة الموتزاريلا أو مع الجبنة الموتزاريلا تحطوا طبقة بشاميل. دي اختيارات للطاجن ده بعمله كل مرة بطعم مختلف، بيطلع طعمه جميل. أنصحكم بيه، وصفة جميلة. مش لازم صينية البطاطس تكون بالطماطم، هي طبعًا جميلة، لكن بننوّع زي ما أنا وريتكم أهي. كل الحكاية إن هي بطاطس وبصل وزيت وليمون وبس. وكان معانا طاجن جميل كنت عاملاه جنب فخدة ضمطاني، وكان في عزومة وعجبهم جدًا. وأشكركم إن أنتم وصلتوا معايا لنهاية الفيديو. يسعدني ويشرفني إن أنتم تفعلوا الجرس ليوصل لكم إن شاء الله فيديوهاتي هتعجبكم بإذن الله. وصفة النهارده وصفة اقتصادية حتى لو عملناها باللحمة المفرومة أو بدون، ونوعوا فيها، قدموها زي ما عملتها أو بالبشاميل أو بالليمون والزيت بس والتوابل والبصل، هتعجبكم إن شاء الله وهتبقى تنويع. والرز المعمر اللي ما جربش الرز المعمر المصري أنصحكم إن انتوا تجربوه. أدم ولعتوا الفرن اعملوه مع أي وجبة بيحلي. شكرًا ليكم.